السلام عليكم، كيفكم دقات القلب؟ يا هلا بدقات القلب، كيفكم؟ تمام؟ ورجعنا لكم حلقة جديدة، واليوم ان شاء الله حنحكي عن شابين. بس هني منهم شباب ومنهم بنات. ذاكرين بحلقة السابقة وقت قلت لكم انا بنتقد محتوى ما بنتقد اشخاص الا اذا كانوا متحولين جنسيا. اذا بتطلع على حلقات السابقة فانا بنتقد المحتوى ما بنتقد الشخص الا اذا كان متحول جنسيا، فما فيني اضبط وضعي بالمرة انا. فاليوم ان شاء الله حنحكي عن هذا الموضوع، متحولين جنسيا او شاذين. فاذا حكيت شي كلمة غلط او صدرت شي كلمة فاعذروني. بس قبل ما نفوت بالحلقة هيك اعملوا حركة اركة او لللايك، وطجوا ام الاشتراك، وحطوا كومنت مثلكن حلو. يلي حب يحكيني او احكي بشي موضوع او انتقد اشخاص يحكي على انستغرام ومن عين تنتين، ومنه غلط تابعوني على التيك توك او تعملوا لي منشن على التيك توك على اشخاص وانا بجمعهم وهيك وبقصفهم ومن عين تنتين. وهلا خلينا نفوت بالحلقه. قبل ما نخش بالموضوع بتمنى الكل يحضر الحلقة الى الاخير، وخصوصا الاطفال اللي عم تتابعني. الاشخاص اللي بدي اعرضهم هلا هني غلط ومحتواهم غلط وهني زبالة، فاوعى تفكروا بيوم من الايام انكم تصيروا مثلهم او انكم تنشهروا بالطريقة اللي هن انشهروا فيها. احضروني الاخير ان شاء الله بوصل رسالة بالاخير. لما الواحد بيقول حرية بحر بيجي بباله هيك، او مثلا بيجي بباله هيك. هات لنشوف الحرية العاهة اللي معناها اليوم. في كتير ناس عم يسألوني إذا بدي أتحول أو لا. يا جماعة أنا ما بدي أتحول. ما بدك شو؟ ما بدك تتحول؟ وهالحمرينات عبلجومك هذا، ونص كيلو المكياج بنيعك، وشعر الغزل البنات، وما بدك تتحول؟ أنا حورية دلوعة. واو دلوع. اغي بابا، اغي بابا. أنا حورية دلوعة. وضحكت عنزي على باب المسلخ. هي منا ضحكة، هي صوت عنزي مع كورونا او صوت عنزي مع حصر بلبس زعيم. لك انت مش حرية، انت صوت الزبالة انت. برنسز عم تسألني إذا حبيت بتحب بنية ولا ولد. الجواب واضح، بما أني شاب فمن الطبيعي إني أحب شاب. لأن يا رب اضبط حولي. يا حمار يا بهيم، بلشت الدنيا بشاب وببنت. آدم وحواء تزوجوا حتى كملت الحياة. الشاب بده بنت، شاب مع شاب بوف انفجار، بنت مع بنت كمان انفجار. الشاب بده بنت، شاب مع شاب لا. موضة البنات خلصت. هدول من صنع الله، صنعهم الله، خلق البنات. يعني هدول من صنع البشر ليكونوا موضة. فهذه مش موضة حتى تخلص من بنطلون او كنزة لتقول موضة. وهاي عن جديد معكم حورية برلين. يا حبيبي كملت العيلة كلها هيك، طلع عندنا نسخ احتياط. كتار منكم طلب انه يتعرف على عائلتي، واليوم رح اعرفكم على عائلتي، ولأول مرة بعرفكم والله ما إلي الشرف اتعرف على هيك عيلة بالمرة. على اخي اللي اصغر دولفينة برلين، وهو كمان حامل وما بيعرف مين ابو الولد. اخوه حامل وما بيعرف مين ابو الولد. وبعرفكم على اخي اخر العنقود فرس برلين. وشو رايكم بضحكتنا؟ حشا الذكر، حشا الذكر. صوتها احلى من ضحكتك. اسمعي منك إلى هذه نهاية كل مرة بتحط اولادها الصبيان مع اولاد خالتهم البنات وبتتركهم لتروح تصطبح. هذه نهاية. بينطرني لاصور يعني، وبيجي هذا نعمة اكل مسبيه بسببه. هذه نهاية اولاد كل مرة بتلبس اولادها تياب بنات حتى تدخلهم على سهرة السوان. خبرنا عن رجل احلامك. رجل احلامي لازم يكون اول شي عقله وثالث شي لازم يكون عراقي. يما اروح فدوى للعراق اني. فشرد بعينك تربح هذا العراق. اللي والله بيفسخوك شافتين، اللي والله بيفسخوك شافتين. الصغير فينها، الصغير في رجولية اكتر منك عم تربح هذا العراق، والله بيفسخوك شافتين. لك اروح فدوى للعراق اني. عرضتكم صورة لإله هو وداخل الحمام.
وهلا شوفوا العاهة الثانية. بدي جاوب على هيدا السؤال إذا أنا بحب بس شباب أو إذا بحب أنا بنات وشباب أو إذا أنا بدي أكون بنات. فجوابي هو إنه أنا مثل الجنس، يعني أنا جاي، وجاي يعني شاب بحب شاب، فخلص ذاتس إت، أنا شاب بحب شاب، يعني أنا ما بدي أكون بنت. يا زبالة المجتمع، يا زبالة المجتمع، ما بيصير شاب يحب شاب، ما بيصير شاب يحب شاب، شاب بده بنت، شاب لازم يحب بنت، ما بيصير شاب يحب شاب. هيدا الشخص الوحيد اللي بيقهرني. هبه عم تطلب مني الزواج يا هبه. شو؟ العاهة الثانية عم تعمل ردة فعل على العاهة الأولى؟ يا ربي شو عم بحضر أنا؟ لا كتير استفزازة هيك، عما شو استفزازة؟ بس انا حوريه بتزوج زلمه. والله لو عندي كلبة، والله لو عندي كلب ما بزوجك اياه، والله لو عندي كلبة ما بزوجك اياها. شوفوا يا جماعة، بعيدا عن كمية الخنس والمخنس اللي بالفيديو، صوته للشاب كتير نشاز، ما بيلبق له يغني. الرجولة بخطر يا جماعة، الرجولة بخطر، نحن فريقنا اوريدي فيه نقص، كمان عم تتحولوا ليش هيك؟ يا ربي شو هذا اللي عم احضره؟ ما الذي تراه اذناي؟ قلبي الصغير لا يتحمل. اي والله الرجولة حتنقرض طالما في هيك امثالك عم يتحولوا، والله لا تجيبوا الرجولة ارض بتقولوا نسبة العنوسة زايدة. نحن الشباب نقصنا 1 ساهر منذر، 2 بدر خلف، 3 عبودي الشامي هذا العاهة الاول، 4 واليامر العاهة الثاني مدري شو اسمه هيك نقصنا 4 وزادت الأنوثة 4. والله مشكلة هيك المفروض كل زلمة ياخد 4 نسوان. والله عم بمزح، شو بك عم بمزح نسوان، شو بك هون؟ إنه هلا أنت هلا صبيتني، يعني أنا عم بنسب. عم بنسب يعني شو؟ على فكرة أنا إلي فخر أكون أنثى، إلي الفخر أكون أنثى، البطن اللي حملتك أنثى، وربة مجتمع بكامله كمان أنثى. فإمتى الوطن العربي هيبطل هيدا الجهل ويستعمل كلمة أنثى كمسبة؟ يا بهيم، يا بهيم، حاشاكم يا متابعين، يا بهيم نحن ما نقصنا من حق الأنثى، بس يا بهيم أنت لو جي أنثى من الأول ما حدا بيحكي، بس يا بهيم العار أنك تتحول تكون ذكر وتتحول لأنثى. يا بهيم هذا الشيء عار، انك تكون محسوب علينا وتتحول على الانوثه، فهذا الشيء عار يا بهيم. وشو يا اختي شو مكسر الدنيا على التيك توك؟ يا اختي من بعدك من بعدك من بعدك حرية حبيبتي، برلين من بعدك سبقتك حياتي، سبقتك ما حدا بياخذ مكان حدا حبيبتي، لا تصدق ولا شيء. يا عمري الزمان. حياتي بالعكس انا كثير انبسطت فيكي عن جد، يعني صار كم لايف بيحكوا لي عنك، بتعرف ساهر منذر. قلت لهم ايه وبحبه، بالعكس بتمنى له التوفيق. يا زلمه شو مستفز، قديش عندك نسبه الوقاحه بالمية؟ يا الله شو انك وقح. هلا بدي اعلمكم طريقه كيف تبزوا على هيك اشكال. اول شيء بتاخدوا شهيق من الانف ومن التم لجوا هيك بهالصوت، عرفتوا كيف؟ تاني شيء بتطلعوا البزقة من الداخل على بيت النار اللي هو التم، بتحطوا البزقة هون. 3 بتصوبوا البزقة بالوجه اللي بدكم تبزوا عليه اجلكم يعني. 4 بترجعوا الراس لوراه. و5 بتقدموا الراس بسرعة الضوء هيك مع كلمة تفو، بتقدموا لقدام هيك تفو. وشكرا. رسالة للأهل وخصوصا للأمهات، ما تتركي ولادك يلعبوا مع بنات، ما تتركي ولادك يلبسوا متياب بنات، ما تتركي ولادك يلعبوا بألعاب بنات، لأنه هالشي عم يضر مستقبلهم، يا بيطلعوا متحولين يا عم يطلعوا شاذ. فانتبهوا لأولادكم، وما حدا يقول هذا مرض أو خلقة بنقص الجينات، لأنه هذا في عقل وبيعرف يميز الصح من الغلط، وإذا كان مرض فما في مرض إلا وإله دواء، وربنا حيحاسب على هالشي. لعن الله الرجال المتشبهين بالنساء ولعن الله النساء المترجلات، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صار يلي بده ينشهر ما بيتعذب بالمرة، بس بيطلع فيديو انه متحول جنسيا او انه شاذ فدغري بينشهر. بس هيدي الشهرة عار ووسخة
وحقيرة. انه ينشهر بهالطريقة اكيد حقيرة كتير. هيك شهرة دغري بينشهروا بطلوع وبيرجعوا بينطفوا دغري، لانه هيك شهرة حقيرة ووسخة حيمل العالم منهم يتركوا هون. بس شو بيعملوا هن؟ بيرجعوا بيطلعوا بفيديو حقير مثلهم ليرجعوا يرفعوا المشاهدات ويلفتوا الانظار. مثلا حطوا على كلمة حيرجعوا يطلعوا بفيديو بس تقل مشاهداتهم وينطفوا شوي، حيرجعوا يطلعوا بفيديو حقير مثلهم، والشيء له علاقة بالبنات. بتمنى تفهموني، في اطفال عم تتابعني ما بدي اوضح اكثر من هيك. بيطلعوا بفيديو صار معهم شيء دخلوا بالبنات، فهمتوا كيف؟ مثل ساهر منذر، اول شيء حط مكياج، تاني شيء انطفت مشاهداته، رجع حط انه تزوج زلمة وهو شاب، رجع انطفت مشاهداته، رجع نزل فيديو على انه هو حامل، رجع انطفت مشاهداته، رجع نزل فيديو. هذا ما حنوضح اكثر من هيك. يعني هو هيك كل مرة بحس انه حينطفي ويرجع يطلع بشيء حقير اكثر من التاني. ورسالتي اكثر شيء للاطفال يلي عم تتابعني، بعرف متابعيني والله كلهم اكابر من صغير لكبير وكلكم تاج على راسي والله، بس الرسالة لإلي لربما شي ولد فكر انه بده ينشهر، اوعى تفكر بهالطريقة، اوعى عبالك تفكر تنشهر بهالطريقة. هذا الطريقة بينزل عليك غضب ربنا، بيبزوا عليك الناس، وبالنهاية الله يهدينا ويهديهم ويرجعوا رجال. وإذا عجبتكم الحلقة ما تنسوا هيك تطجلنا اللايك وتشتركوا بالقناة، بدنا نوصل 1000 مشترك. وما تنسوا تتابعونا على الانستغرام او تعملوا تاج على الاشخاص حتى اكسبهم على التيك توك ومنعين التنتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.